الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس إله الناس. من شر الوسواس الخناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس. من شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس في صدور الناس. من الجنة والناس. صدق الله العظيم. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس
الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله